صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين اليوم ان شاء الله. هذا الفيديو من غابة مديونة اللي كيعرفها الجميع، اللي جات فوق الرميلات. غادي نبارطاجي معكم النهار والغداء اللي وجدناه في الدار، طبعا واحد طويجن سريع وسهل اللي وجدناه في الدار وديناه معنا للطبيعة. ما كاينش بحال الطبيعة. غادي ندوزو النهار كامل ان شاء الله، وعادي نبارطاجي معكم كاع البلايص اللي دورنا فيهم هذيك النهار اللي مازال ما كيعرفهاش. اذا بالنسبه للطاجين ديالنا كما كتشوفوا خدينا واحد الطويجن عملنا فيه بصله مشلضه، واحد الراس ديال الثومه كثروا الثوم مزيان، قزبر ومعدنوس مقطعين، واحد 3 وحتى من 4 ديال الطوماطيشات يكونوا كبار حكيتهم بحكه رقيقه. بالنسبه للعطريه غادي نعملوا معلقه ديال الكمون ومعلقه ديال اليبسار والملحه طبعا على حسب الذوق. هذا الطاجين كيجي واعر وساهل، يعني ما يكون الانسان عوال يخرج ساهل ماهل دغيا ما كيوجد. ما تنساوش الفلفل الحمراء الحاره ولا السوداني كما كنقولوا حنايا، والفلفل الحمراء الحلوه عاوتاني معلقه حتى هي كبيره ديال الفلفل الحمراء حلوه. هادو هما العطريه ديالنا. وطبعا الزيت انا استعملت زيت البلديه كيطلعوا بها الطواجن لذاذ بزاف. وهنا جلبانه كنت يلاه خديتها باقا طريه، غسلتها مزيان وزيدتها على الطاجين ديالي. غادي نردو فوق بوطه باش يبدا يتشحر، ونوجد الكفيته اللي غادي نكورها ونستفها فيه بالزربه. بيد ما يتشحر هو يبدا يغلي نكون انا كورت هذيك الكفيته وشرملتها طبعا وحطيتها فوق منه. ما تنساوش تخلطوا هذيك المكونات كامله مع ديك الطوماطيش مع ديك العطريه والزويته وكلشي، خلطوا مزيان المكونات وحطوه فوق النار باش يبدا يطيب على خاطرو. نقصوا له العافيه وخليوه يطيب على خاطرو، لان الطويجنات كيجيو واعرين الا طيبتيهم على خاطرو. بالنسبه للكفته خديت انا واحد نص كيلو ديال الكفته، عملت لها واحد البصيله كما كتشوفوا، حكيت واحد البصيله وقطعت لها شويه القزبر ومعدنوس. بالنسبه للعطريه راكم عارفين الكمون والابزار ومليحه وتحميره. صافي هنايا غادي نبدا نكور في الكفته ديالي كبيرات صغار اللي غادي نستفهم في الطاجين. كما كتشوفوا راه ديجا بدا كيغلي واستفت فيه داك الكويورات ديال الكفته، وغادي نغطيو عليه. ما تنساوش تحطوا المعلقه باش ما يفيدش عليكم داك الطاجين. وحطيته يطيب على خاطرو واحد ساعه المكانه دغيا ما طاب. ومن بعد فقست عليه واحد 3 ديال البيضات، كيجي واعر وغزال صراحه ولذيذ. والاهم انه سريع، يعني ملي تبغيوه بحال هكذا الخرجات الطويجنات كيجيو واعرين بحال هادو ساهلين وما كيديوش وقت. صافي هزيتو معايا وتوكلنا على الله، دوزنا على الوالدين ومشينا كما قلت لكم غابه ديال مديونه اللي جات فوق الرميلات. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهاش، اما اللي كيعرفها هي صراحه معروفه هنايا في طنجه، خصوصا من بعد ما صلحوها وداروا بها. كما كتشوفوا كانت صراحه مهمشه، حالتها حاله، واخا هيدا كانوا كيمشيو ولا الناس. الحق دابا شويه داروا بها، تنقات شي شويه، حاولوا يعملوا الكريسيات داك لي جوي ديال الاطفال، يعني حاولوا ينقيوا الارضيه، ما بقاتش كما كانت بالحجر الكبار وبالعواد وداك الشيء. صراحه تسرعت كما كنقولوا، يعني يصلحوها مزيان. هذه هي الطريق اللي جينا منها، غادي نوريها لكم. الى من هذه الجهه هذه كتطلعوا من الرميلات، يعني كتشبروا الطريق ديال الرميلات، كتمشيو نيشان ما كتدخلوش من الرميلات، كتقلبوا على يدكم ديال الشمال. ومن هنا الى جينا من بوهنديه، من الطريق ديال بوهنديه اللي كيعرف بوهنديه. من بعد ان شاء الله عاوتاني نعمل لكم شي فيديو على داك المنطقه ديال بوهنديه حتى هي صلحوها ولات واعره وغزاله بزاف. هنا كما كتشوفوا كانت الدنيا ما عمرش بزاف، شي شويه يعني ما كاينش دحيسه. دابا قريبه ان شاء الله العطله ديال الوليدات عاد تكون الدنيا عامره بزاف بزاف بزاف، يعني عارفه انا متاكده بان عاد تكون الدنيا بلان، لان العطله الا الناس طبعا اللي كيسافروا عند والديهم ولا عند عائلتهم هذوك يعني ما كيبقاوش بحال هكذا، يعني ما كيبقاوش يدوروا تما في طنجه.
صافي هنا حطينا الغدا ديالنا، تغدينا اللي كتب الله، يعني كما قلت لكم شي حاجه اللي ساهله توجدوها في الدار ديالكم وتشبروا الطريق عوض ما تجلسوا تاكلوها بين 4 الحيوط. هزوا راسكم وتوكلوا على الله وسيروا شموا شويه د الهواء وشوفوا الخضوره وشوفوا الضوء د الله. هنايا دخلت لداخل واحد شويه في وسط الغابه وعجبني المنظر سبحان الله، غير الشجر والعواد ومن داخل يعني في وسط الغابه. كتجيك واحد الهيبه سبحان الله، ما خصكش تغرق لان بصراحه يجيك الخوف مي على هاد البلاصه ما كيدخلولاش الناس بزاف. يعني البلاصه اللي جلسنا فيها اللي فيها الطبالي وحدهم هذيك البلاصه اللي فيها الطبالي وفيها ديك الالعاب ديال الوليدات فقط هي اللي كتكون عامره. اما هنا ما كاينش لا طيرون يطير ولا سير يسير، يعني ما كتحس ما كاينش البشر كيدور في وسط الغابه لداخل، كيجيك شي شويه ديال الخوف. صافي رجعت بحالي لان كانوا وليداتي صدعوني خصني الالعاب. ومشيت ديتهم يلعبوا شويه، عملت لهم هذا شويه الالعاب هكذا يتلهوا فيهم، ماشي شي حاجه صراحه كبيره وبالحق المهم كوميم حسن من والو. بالنسبه للوليدات ضروري خصهم شي حاجه يتلهوا فيها، ما تديهم غير هكذا في شي بلاصه يعني غير الغابه قاحله، ما خصهم يجيبوا معاهم كره ولا يديو لي بيسيكلات ديالهم ولا بحال هكذا يكون داك البلاصه اللي عادي تديهم ليله يكونوا فيها الالعاب باش كيتلهاو ويخليوك شي شويه ترانكيل. صافي لعبوا شي شويه هنايا، عاود هبطتهم واحد الجهه اخرى شي شويه جات في البدايه ديال هاد الغابه. عاملين هاد الجو بساط عاوتاني ماشي شي حاجه كما قلت لكم بزاف، يعني ماشي الالعاب بزاف، شي شويه دغيا ما كيقنطوا منهم. صافي دوزوا واحد شويه ديال الوقت، بغيت نوريكم نعمل لكم واحد الدوره هكذا باش تشوفوا شنو تسمى كالعاب اللي حاطين، يعني ماشي بزاف ماشي داكشي كتير. ايوا صافي هذه هي البلاصه الاولى اللي كتصادفكم، يلاه كتبداو مع الطلعه ديال هاد الغابه. هذه هي الطلعه الاولى، وهنا كيباركيو عاملين لهم داك الشريطات في الارض باش كيباركيو الناس على الطريق. صافي وكيدخلوا بحالاتهم لداخل في وسط الغابه. كما كتشوفوا بعض المرات راه ما كتجبرش بلاصتك، هنا كتكون الدنيا بلان عامره بالحديد، يعني الطوموبيلات وحده كتكون الدنيا عامره بزاف، خصوصا دابا مع يدخل الفصل الربيع غادي تكون الدنيا عامره. انا مأكده كيجيو الناس بزاف لهنايا اللي كيبغي يشم الهواء ويشم صراحه الهواء نقي والهواء بالله كتشوف الطبيعه هكذا. صافي من بعد هودنا بحالنا من سالينا، يعني لعبت العواول وجلسوا الوالدين ارتاحوا. صافي وهودنا بحالنا لواحد البلاصه داك الساعه ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم بشكل مطول. مزيونه عجبتني بزاف، مشينا شربنا واحد كاس داتاي بالزربه لان كان سميتو تحرك الريح. هودنا على الطريق ديال بوهنديه، راه معروفه راه البحر كيبان اونفاس معاك، وهنا الا لاحظتوا كنتحرك الريح بزاف. واخا هكاك هود صورت لكم واحد المقطع. هذه هي الطريق بوهنديه، طلعنا من الجهه ديال الرميلات وبالحق في الهابطه هبطنا من الطريق ديال بوهنديه وهودنا بحالنا تما واحد القهوه شعبيه في القاع ديال بوهنديه حدا داك البحر اللي عنده داك طراسه يعني ديال الرميله كبيره. فتحوا تما واحد الطريق جديده، هي هذه اللي كتشوفوا اونفاس معكم، هي هذه الطريق هذه فتحوها عاد جديده. وهنايا جات هذه القهوه هكذا في الطبيعه عجبتني، كنوراها لي راجلي وديت ليله الوالدين شربنا تما واحد الكويز ديال اتاي حتى هي واحد قهوه يعني شعبيه، ماشي شي قهوه اللي زعما يعني جات الجلسه فيها حلوه بالحق صراحه. كتحرك الريح ما جلسناش بزاف كما كتشوفوا الشجر على عيني الطير. وصافي كيعملوا حتى هما الطويجنات، كيعملوا اتاي الفطور بالحق فيهم الجلسه صراحه واعره عجبتني، خصوصا دابا في فصل الربيع الخضوره يعني حداك داك الجبل راه هو ديال اللي كنا فيه يعني الفوق ديال الغابه. ايوا هذا ما كان انا بارطاجيت معكم اللي قدرت عليه.
واي بلاصه هكذا كتعجبني اللي كيبان لي انه تقدروا تجيبوا يعني ليلى وليداتكم، كتكون شي بلاصه هيدا عائليه وترانكيل ومحترمه، كنبارطاجيها معكم باش اللي بغى طبعا يخرج والديه ولا وليداته ياخذ فكره من قبل في الفيديو. كنشكركم بزاف لتتبع الفيديو حتى الاخر، كنتمنى انه طبعا يكون عجبكم. ما تنساوش تخليو لي التعليقات ديالكم اسفل الفيديو. تهلاو في راسكم والى فيديو قادم باذن الله.